بص زبده. بص صباح الفل عليكم مطعم شويه سمك. عندنا بقى تشكيله تحفه النهارده، بس النهارده بقى جاي اقول لكم ايه طريقه عمل سمكه الموسى بالزبده عشان ناس كتير طلبتها. طبعا كله عارفها مقليه، احنا بقى هنوريكم هنعملها بالزبده ازاي. يلا بينا. اول حاجه هنسلخها. شايف خيشمها؟ شايفه؟ انت هتجيب حاجه رفيعه زي دي، او هتجيب ايه مقص وهتدخله كده وهتطلعه من الناحيه التانيه وهتعمل كده. سهله. هتمسك الطرف اهو وهتروح ايه تشد كده، هيطلع معاك بمنتهى السهوله. بس الجلد اهو، في ناس بتعمل من الجلد ده محافظ وبتاع. الناحيه التانيه نفس الكلام بالظبط. هتدخل من الخيشوم، هتشد كده، هيطلع معاك ده، هتروح جاي شده بمنتهى السهوله كده. ادي الجلده التانيه. دلوقتي خلاص بعد ما سلخناها هنروح جايين بسكينه بقى حاميه شايلين البطن كده بالحته بتاعت الراس اللي فوق دي اهو كده بسكينه. تروح جاي شايل دي، هتنضف بقى البطن دي وتشيل ايه عرق الدم ده كده. هتعمله كده وتغسل بالميه، وهوريكم بقى هنعمل ايه بعد كده. ادي يا جماعه غسلناها وشلنا عرق الدم اهو، خليناها زي الفل اهي. نبتدي بس نديها كام تشريحه كده عشان الزبده ايه تخش جواها. تشريحه خفيفه كده اهو، خفيف خالص كده. وبعدين هنجيب صينيه نحط فيها كده شويه بصل، ونجيب الموسى ندهنها كده ايه من الناحيتين بالزبده، حته زبده كده. هنجيب التوم بتاعنا تمام، التتبيله اللي انت بالنسبه لك بتحبها يعني تمام. قلت لك كل اللي ممكن ينفعه، توم على كزبره، توم على شبت، توم على على كرفس، والباقي بقى ايه توابل، ملح، كمون، ده الاساسي. حط بقى الزبده كده، طبعا ايه المفروض تبقى سايحه او هي كده هتخش الفرن هتسيح. يعني لما تيجي تقرب خلاص هتنتهي تمام، هتخلص يعني ما تاخدش وقت خالص. هتروح مديها زبده تاني عشان تطلع ايه فيها طعم الزبده وطريه. هي ما بتاخدش اي حاجه خالص، يا دوبك 10 دقايق في الفرن، نار فوق نار تحت مش فارقه. انا بديها نار يعني فوق عشان تديها لون، مش فارقه. هي كده كده سمكه الموسى بتستوي من اقل حاجه. بص بقى يا جماعه، بص الجمال بقى، بص فرقها عن المقلي ايه بقى. المقلي تحفه طبعا، بس بص دي، بص زبده تطلع كده. بص بص زبده. بص بص خلاص كده شكرا، هي كده خلصت. بص بقى السلسله، بص بقى المنظر ده بقى، المنظر ده انا بموت فيه. بص السلسله مش مستحمله. شايف المنظر؟ بص شايف اللحم، حاجه يا جماعه تحفه. يلا اتفضلوا معانا بقى، اتفضل. فين بقك فين؟ يلا اتفضل. صباح الفل عليكم.